كيف تطير الطائرة؟ هناك 4 قوى تجعل الطائرة تطير، وهم قوة الدفع التي يولدها المحركين، وقوة الرفع التي تعطيها الأجنحة، وقوة السحب والوزن. يولد المحركين قوة دفع أفقية هائلة، مما يجعل الطائرة تتسارع في المدرج، وعند وصول الطائرة إلى سرعة معينة يضع الطيار الجناحين في وضعية الإقلاع. يتدفق الهواء فوق الجناح بسرعة أكبر من تدفقه تحت الجناح، مما يسحب الطائرة للأعلى، ثم يقوم الطيار برفع الرافع الذي يوجد في مؤخرة الطائرة. لكي تقلع الطائرة يجب أن تكون قوة الرفع أكبر من وزن الطائرة، لهذا فإن الطائرة بحاجة إلى سرعة أرضية عالية على المدرج.